اليوم الحلقة الحاسمة اللي باش نعرفوا فيها نتيجة التحقيق اللي عملته، باش نعرفوا شكون هز لي ال magic remote نتاعي. اما الحق الحق شيحوا لي ريقي في التحقيق، donc تو باش نشرب كاس ماء ونقول لكم. وراهو الحق الحق، ان شاء الله يسامحوني. ما يسامحوني انتوما زيد ان شاء الله تسامحوني. مخي مش فوقي، عامله تحقيق وهيلمان ولا شكون هز لي ال magic remote. انا حطيتها في الانستا ونسيت. افتح يوتيوب. كيف تصالح أصدقائك في 5 خطوات. هاي عيدكم مبروك.